تخيل معايا كده انك داخل تتخانق مع اخوك الكبير، هو اطول منك واقوى منك والكل متوقع انه هيكسب بسهوله، لكن فجاه باخر لحظه تقدر تقلب كل الموازين. وده تقريبا اللي حصل في نهائي دوري ابطال اوروبا 2014. اتلتيكو مدريد الفريق اللي محدش كان متوقع منه يوصل للمرحله دي، قدامه ريال مدريد الفريق الملكي وصاحب التاريخ الكبير اللي كان بيطارد حلم العاشره. ورغم فرق الخبره والتاريخ، اتلتيكو كان على بعد خطوات قليله جدا من رفع الكاس. لكن السؤال ازاي وصلوا لحد هنا، وهل قدروا يحافظوا على تقدمهم للنهايه، ولا ريال مدريد كان ليه راي تاني؟ ده اللي هنعرفه النهارده. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ويلا بينا نبدا. زيدينيو حكم يطلق صافرة البداية، ومن أولها الماتش كان مشحون واللعيبة عمالة تكسر في بعضها. وفي اللقطة دي رونالدو كان عايز ياخد ضربة جزاء بس الحكم معبروش. أول هجمة حقيقية جت في الدقيقة 5، كرة عند كارفخال يلعبها لبنزيما ويلعبها كده باص حلوة قوي يعدي المدافع، لكن الحارس كان أسرع من جارث بيل. وفي الدقيقة 12 راؤول جارسيا يشوط الكرة، لكن كان شكله كده بيصطاد عصافير، وأكيد مشجعين الأتليتي قعدوا يشتموا فيه أصلا. في الدقيقة 22 ضربة حرة للريال ومودريتش بيعرضها وتروح للجون وكورتوا يمسكها. قال يعني بقى كان قصده يرفعها بس هي جت معاه كده واحنا عارفين اللي فيها. وفي الدقيقه 25 دي ماريا رايح بالكوره، لكن المدافع بيكسره وبتحصل مشاده كده بين اللعيبه وبتخلص بسرعه. وعشان كده الريال بياخد ضربه حره، ورونالدو بيستعد للتسديد وبيحمي رجله وبيحمس عقله كده، وهوب رزعها ناحيه الجون. بس للاسف الحارس مسكها، بس هي كانت عبيطه اصلا، شوطه وحشه جدا. وفي الدقيقه 31 الاتليتي يباصي الكوره، لكن بيلي بيلعقها ويروح على الجون ويشوطها اعبط شوطه شفتها في حياتي. يخرب بيتك يا بيلي، اهي دي اخرت ان انا اتريقت على الواد بتاع الاتليتي. وفي الدقيقه 36 كوره يطلعها الدفاع، لكن ترجع للاتليتي تتلعب بالراس تروح لديجو جودين ويلعبها بالراس، والهدف الاول للاتليتي في الدقيقه 36. بس لاحقاق الحق خاسياس حاول يجيبها بس دخلت كده، بس هو كان اصلا مندفع، كان طالع كده ورجع بقى يحاول يمسكها، قال ايه انا حاولت ومش عارف ايه. بازل بوليه للوام في منشن على فريق ميلان وهدف اول. والشوط الاول خلص والاتليتي متقدم 1-0. يبدا الشوط الثاني بخطأ للريال، مكان الفاول حلو قوي لرونالدو كده، وعلى عكس المره الاولى رونالدو بيستعد للتسديد، بيحمي رجله تاني وبيحمس عقله تاني وهوب رزعها ناحيه الجون. بس المره دي كورتوا يتصدى ليها ورونالدو شاطها حلوه قوي قوي قوي. وفي الدقيقه 54 عرضيه من ركنيه ورونالدو لكن بتطلع بره، وهجمه كده من الجنب للاتليتي، لكن كارفخال بيطلعها بجرينتا رهيبه قوي. الله عليك يا ابني والله. في الدقيقه 58 انشيلوتي بينزل مارسيلو واسكو وشكلهم هيقلبوا الماتش. في الدقيقه 62 راموس يرفع عرضيه ورونالدو ينط، لكن تعدي من فوق راسه بمسافه صغيره جدا. ياه لو كان اطول شويه. الفكره ان الريال بيروح هجمات كتير قوي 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 بس مفيش حد عارف يخلص، ودي كانت مشكله الريال. وفي الدقيقه 71 ديفيد فيا بيدخل برجله في راس كاسياس، بس الحمد لله جت سليمه، وديفيد فيا بياخد كارت اصفر. وبعدها في الدقيقه 72 رونالدو يلعب كره لبيل، وبيل بيشوط كره وحشه جدا وباين عليه احول من اول الماتش. يخرب بيتك يا اخي ايه الحول ده. وكره كده في الدقيقه 73 وكارفخال تقريبا يلعبها لرونالدو بالراس، ورونالدو يعمل واحده كده نينجا بس تطلع في السما. الريال عمال يضيع هجمات بالهبل. وفي الدقيقه 77 1-2 بيل يلعبها رونالدو ويرجعها له ويهرب جارث بيل بيل مش ممكن يا بيل. وتشافي الونسو شتمه بالاب والام والعيله كلها. انا بحاول اقلد المعلق بس شكلي عبيط. من اليسار والكره ترجع والمره على اليمين، يهرب جارث بيل مش ممكن يا بيل، مش ممكن. والكرة دي ماريا على القائم الثاني، ترجع رونالدو وانري، مش ممكن ضربة جزاء الآن. بس هي لا فعلا مش ضربة جزاء. أنا عمالة أحاول أقلد في المعلق بس أنا مخيش خالص. الكرة دي ماريا على القائم الثاني، ترجع رونالدو وانري، مش ممكن ضربة جزاء. وخلاص سيميوني بيحتفل، بس في الدقيقة 93 48 ثانية ركلة ركنية للريال مدريد، مودريتش على التنفيذ ويرفع الكرة، راموس يرتقي وجون جولاسو يا ابن اللعيبة كرة من مودريتش، آخر كرة تمشي بالراس، جولاسو ده الملكي. ريال تهي
الشوط التاني وينتهي مع الشوط التاني يروح الأتلتي، ونروح للأشواط الإضافية. ينطلق الشوط الثالث من الماتش ومراتا داخل بدال بنزيما، وفي الدقيقة 97 مارسيلو من الطرف ويودي من مدافع مشوارين ويشوط، بس المدافع بيطلعها، وقبل ما تروح لدي ماريا المدافع بيطلعها. والريال بدأ الأشواط الإضافية سخن جدا، وفي الدقيقة 99 خطأ لمارسيلو والحكم بيدي كارت أصفر للعيب الأتلتي. أيام لما كان التحكيم كان فيه عدل، مش زي اللي بيحصل دلوقتي. ورونالدو يشوط الفاول وتخبط في الحيطة وتطلع ركنية، وبتتلعب عرضية بس ما بتجيش، وبينتهي الشوط الأول من الأشواط الإضافية. ويبدأ الشوط الرابع، وفي الدقيقة 107 هجمة خطيرة ومودريتش يصد، بس كورتوا يتصدى، ولحد الدقيقة 110 1-1 تعادل. لكن في الدقيقة 110 دي ماريا بيجري على الطرف ويعدي من 3 لعيبة بمهارة رهيبة جدا ويشوط، لكن كورتوا يتصدى وتطلع فوق، وجاريث بيل يحطها في الجون. يا ابن اللعيبة، بس الجون كان فاضي يعني هو وبس المعلق بيقول ايه؟ بيل أسوأ لاعب في المباراة يحقق العاشرة الأسطورية. الله يا بيل، يا راضي والديك، يا مرضي والديك، جاب الري، جاب كاس بلاتيني. مش ممكن أسوأ يوم لجارث بيل في الميرينجي، يسجل الثانية للريال. جارث بيل عن طريق دي ماريا، دي ماريا يصنعها، دي ماريا يفعلها، بيل يدونها، يسجلها، يلونها بلون الأبيض الملكي. افرح يا الملك. جون حلو قوي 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 وعمل عظيم من دي ماريا. وفي الدقيقة 113 كورة طويلة للاعب الأتلتي ويشوط في السماء، عيل أحول، وكاسياس كان هيضيعنا بس الحمد لله الواد أحول، ودي ماريا بيشتمه. في الدقيقة 117 رونالدو يباصي لمارسيلو ويجري ويشوط. يا ابن اللعيبة، ده بجد جامد قوي، لعيب. هي دي شخصية البطل. قلتلكم لازم حد يخلص. 13 هو من سماهم الريال في 1920 مارسيلو دولاتو، الترسيرو الملكي، الترسيرو المرنجي. في الدقيقة 119 رونالدو بيحاول يعدي من 3 ويكتسب ضربة جزاء، ومش محتاج اقول لك عمل ايه، يدخل يشوط، والله لو كنت اترميت في ناحيتها يا كورتوا ما كنتش هتتصدى لها برضه. هنا نعرف ان انت لو بتلاعب مدريد ما تحتفلش الا بعد لما الماتش يخلص خالص وتتأكد ان انت كسبت. وبس كده نكون خلصنا. لو عايز زي الملخصات دي، او لو عندك اي نصيحة، اعمل لايك وسبسكرايب وقول لي في الكومنتس، واعمل سبسكرايب عشان نوصل 100 مشترك، نوصل 100,000 مشترك. يلا سلام.